واحد النهار المسيح ساق الخبار باللي لعازر مريض، وقال يسوع هاد المرض ما غيقتلش لعازر، ولكن غيبين المجد ديال الله وبيه غيتعطى المجد لولده. وقرر يسوع يبقى يومين أخرى في الموضع اللي كان فيه قبل ما يمشي يطلع ليه. ومن بعد يومين قال يسوع لتلامذو يلا نمشيو، لعازر صاحبنا ناعس وخاصني نمشي نفيقو. تلامذ المسيح ظنوا باللي لعازر ناعس، ولكن يسوع قال لهم بصراحة لعازر مات، وأنا فرحان حيت ما كنتش تما باش إيمانكم يقوى. وملي وصل يسوع للدوار لقى لعازر تدفن هادي 4 أيام، والدار عامرة بالعزاية. وملي سمعت مرتا باللي يسوع جا تلاقات له وقالت له أسيدي كون كنتي هنا كون كاع ما مات خاي، وحتى دابا كنعرف باللي الحاجة اللي كتطلبها من الله كيعطيها لك. وهو يقول لها يسوع خاك غادي يتبعت من الموت. وقالت له مرتا كنعرف باللي غادي يتبعت من الموت يوم البعث. وجاوبها يسوع أنا هو اللي كان بعث الناس من الموت وكان عطيهم الحياة، اللي آمن بي واخا يموت غيحيا، وكل واحد حي وكي آمن بي ما عمره يموت. واش كتآمني بهذا الكلام؟ وهي تقول له أيها سيدي أنا آمنت باللي أنت هو المسيح ولد الله اللي جا للدنيا. ورجعت مارتا للدار وقالت لمريم بشوية يسوع جا وراه كيعيط عليك. خرجت مريم كتجري والناس اللي شافوها تبعوها حيت ظنوا باللي غدا للقبر، وتبعوها الناس اللي كانوا في الدار. سجدت مريم عند الرجلين المسيح وقالت له نفس الكلام اللي قالت مرثا ملي شافته. وملي شافها يسوع كتبكي والناس اللي جاو معاها تأثر بزاف وبكى، وسولهم على البلاصة اللي دفنوا فيها لعازر. ومشى يسوع للقبر اللي كان بحال شي غار قدامه حجرة كبيرة، وقال لهم يسوع حيدوا الحجر. قالت له مرتا راه نتنا سيدي حيت هادي 4 أيام باش تدفن. وقال لها يسوع واش ما قلت لكشي إذا آمنتي أتشوفي شنو الله يقدر يدير. وملي حيدوا الحجرة هز يسوع عينه للسما وقال أبا كنشكرك حيت سمعتي لي، وكنعرف باللي ديما كتسمعني، ولكن قلت هاد الكلام على قبل الجماعة الناس اللي دايرين بيا باش يآمنوا باللي انت اللي صفتيني. وملي قال هاد الكلام غوت بصوت عالي وقال لعازر خرج. وخرج الميت ويده ورجله باقين مربوطين بالكفن. وشاف يسوع في الناس وقال لهم فكوه وخلوه يمشي. وفي ذاك النهار بزاف د الناس قرروا يآمنوا بالمسيح ويثيقوا فيه. ملي سمع يسوع باللي لعازر مريض علاش بقى يومين قبل ما يمشي يشوفه؟ قال المسيح أنا هو اللي كنبعث الناس من الموت وكنعطيهم الحياة، اللي آمن بيا واخا يموت يحيا، وكل واحد حي وكيآمن بيا ما عمره يموت. ومن هاد الآية شكون اللي عنده القدرة باش يحيي الموتى؟ المسيح قال على راسه باللي هو القيامة، ومن بعد حيا لعازر من الموت. كيفاش هاد الآية وهاد المعجزة عمقت المعرفة ديال التلاميذ والناس اللي كانوا حاضرين تما في المسيح. في هاد الآية كاين وعد. شنو هو هاد الوعد والمن؟